هاي، كيفكن؟ اليوم ما جبت لكم فيديو جديد. اليوم رح نعمل براوني كوكيز، طريقة كتير سهلة وكمان كتير سريعة وعن جد كتير كتير طيبين. ورح نعمل نحنا بدون قطع الشوكولا اللي نحنا متعودين انه بكل وصفة يكون فيها قطع شوكولا. اليوم ما رح يكون فيها موجود قطع شوكولا، رح نستعمل بديل لإلها. فعن جد وصفة كتير طيبة وسريعة وسهلة. ما بدي اطول كتير، بس بالاول بطلب منكم تعملوا لي لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشعارات لحتى يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. وما بدي اطول، خلينا نبلش بالوصفة. والمكونات كلها رح تكون مكتوبة بصندوق الوصف. اول شي رح جيب حبتين من البيض بيكونوا بدرجة حرارة الغرفة. برجع بحط نص كباية من السكر وربع كباية من السكر الاسمر. اذا ما عندكم سكر اسمر اكيد فيكم تستعملوا بس سكر ابيض. بحط ملعقة صغيرة من الفانيلا وبخلطهم مظبوط لمدة 5 دقايق لحتى يصير لونهم أفتح بهذا الشكل. فيكم بالمضرب الكهربائي بتصير بدها وقت أقل. برجع بحط ملعقتين كبار من النوتيلا أو حيلا شوكولا عندكم إياه، مش ضروري تكون نوعية النوتيلا أكيد. وبخلطهم. برجع بضيف فوقهم ملعقتين كبار من الكاكاو البودرة. عندي ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، واخر شي عندي نص كوباية من الطحينة ليا رشة من الملح. بحطهم وبخلطهم مزبوط مع بعض. انا احتجت ملعقة كمان من الطحين حسب الطحين اللي عندكم، يعني انتو زيدوا لحتى تلاقوه صار بهذا القوام. فهلا بجيب صينية مدهونة بالزيت. انا صراحة بفضل يكون اذا عندكم ورق الزبدة بيكون افضل بكتير. وبحطهم بهذا الشكل وبدخلهم بالفرن على درجة حرارة 180 لمدة شي 7 دقايق. هلا بس ما يطلعوا من الفرن بيكونوا كتير طرايا، فما تقدرون ترون لحتى يبردوا شوي، بعدين حطوهم بصحن التقديم وفيكن تاكلون. فهي كانت وصفتنا لليوم. مثل ما شايفين عن جد شكلهم كتير كتير بشهي وكمان طعمتهم كتير طيبة. انا قدمت معاهم الحليب، طلع عن جد يعني خليط كتير طيب. بنصحكم كتير تجربوه هيك على الصبح او حتى بعد الغداء، بيطلع شي كتير طيب. بديلكم انه هدا هو كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوه. اذا حبيتوه بليز ما تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشعارات لحتى يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. هلا بدي اقولكم بشوفكم فيديوهات جديدة. باي.